زين عموري، انت شنو تريد تتزوج يعني؟ اي وحده. زين، واذا ما اقبل اني؟ اذا انا ما اقبل؟ لك بجد وحده بيك هالطول هيجي. اي بابا، انا اشتري لك الالعاب وهاي وخلي نروح زواج، يعني ما نزوجك. ما نتزوج. ها؟ نتزوج. تتزوج؟ اي. احنا ما بدك تتزوج. مو صحيح. وين اوديها؟ وين اخليها؟ تنام يمي. يمك؟ اي. لا والله، انت صغير بعدك. هي صغيرة. اي؟ لا، تنام. انت تحبها؟ اي. من هي هي؟ رنا. وين بيتهم؟ بعيد. اذا مو خاف ما تحبك هي. لا تحبني. هي قالت لك انا احبك؟ وانت تحبها؟ اي. خابرتها؟ اي، لا، ما خابرتها، هي دقت علي من اليوم من كان بيتنا قديم، قالت لي انا احبك. وانت هسه تتزوجها؟ اي. بس بابا بعدك صغير انت. صغيرة كبير. هي صغيرة؟ اي. انت شو تريد؟ انا صغيرة. تتزوج؟ اي، صغيرة صغيرة. بابا ما يصير انت تتزوج، انت بعدك صغير. لك صغيرة صغيرة. خلي يروح عن موضوع الزواج، عوفه. شو تريد شو تريد؟ تتزوج؟ لا حبيبي، خلي ولا الموضوع، عوفه. شو تريد حبيبي، شو تريد؟ بابا شلون انا شو اسوي انا؟ شو اسوي؟ انا شو اسوي هسه؟ جيب لي واحد. شو تريد؟ شو تريد؟ شو تريد؟ شو تريد؟ شو تريد؟ بس قول لي شو تريد؟ اتزوج. واذا ما زوجك شلون؟ اذا ما خليك تتزوج؟ انت يعني هذا واحد بالشارع، ما علينا بيه. اه. اذا انا ما قبلت اتزوج شلون؟ تقبل؟ لا، ما اقبل. شو تريد؟ شو تريد؟ بس قول لي شو تريد؟ شو تريد حبيبي؟ انا احبك انا، شو تريد انت؟ تتزوج؟ وما عندي وحده اجيب لك اياها، ازوجك اياها. ما اعرف وحده، ما اعرف وحده انا. انت دليني على وحده اجيبها. من هي تحبها؟ تحب من انت؟ رنا. رنا؟ من وين دل بيتهم؟ بعيد، يقول لي. مو خاف ما تحبك. ما تحبني. وانت خاف ما تحبها. احبها. وتبي تتزوج. يعني اروح على بيت على اهلها اقول لهم؟ اي. على ابوها وامها؟ اي. نعطيهم فلوس؟ اي. وخاف تضوج من عندها انت بعدين. لا، ما ضوج. مو هي خاف تجي هنا تضوج وتبسطها انت. لا. يعني ما يخالف، انا اقبل.